سنقرأ إن شاء الله تعالى برواية خلف عن حمزة، وهي من القراءات الصحيحة المتواترة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وفيها بعض الخلافات في سورة الفاتحة، فيقرأ الصراط بدل الصراط، ويقرأ عليهم بدل عليهم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.